ايه بالكاتشب كده، زودي كاتشب شويه عشان البطاطس بتحب الكاتشب. هنا بقى يا حبايبي كده نبدا بسم الله، طبعا عشان بتاع سخنه وانا مش لابسه جوانتي هنلف كده بالراحه وعلى الضيق كده عشان الرغيف بتاعنا ايه يبقى مبروم بالراحه كده. وهنا بقى على حرف الرغيف كده او الشاورما بتاعتنا او الكريبايه نبدا كده ايه نقفل بالراحه كده بالمنظر ده. شايفين ما شاء الله شكله جميل جدا وخد وشه واحمر وبقى حلو. ده كده بالبطاطس. بصوا بقى يا حبايبي هنا بيبقى من الجناب كده بيبقى لسه ني، فتبداي كده تقلبيه تمسكيه كده تريحيه على ايديكي لحد ما يبصم معاكي وتسويه من جميع الاتجاهات. هنا بقى يا حبايب قلبي هنعمل واحده ميكس بقى. هنا رصينا طبقه البطاطس طبقه الفراخ. شايفين الجمال يا ولاد؟ ايه الجمال